صادق، اذا اطلب منك تعيشني دقيقة بالجنوب. انا اسولف لك سالفه، طبعا هي لاحد الاصدقاء، يعني لسان حال. هذا يقول انا ما عندي اخوان، يعني انا بس انا ووالدي استشهد بحرب ايران، يعني كان بوقتها، وعنده صديق واحد. يقول فهذا صديقي ياكل يشرب، امه تقول له يمه. فيعرف عندي علاقة ببنيه. يقول شاء القدر انه اسافر المحافظه، يعني مو الدوله، يعني حتى رحت يعني بعمل. يقول فصديق مو ذاك الصديق اللي شلون يسال ويخابر وكذا. البنية اللي احبها نفس الشيء. يقول وانا هناك تفاجأت، قالوا لي صديقك خطب. قلت له شلون خطب قبل لا اجي؟ الله. قالوا له بعد خطب. يقول فرجعت ورحت سلمت عليه، قلت له شلون ما قلت لي، شلون هذه؟ قال والله صارت مستعجلة السالفة يعني. يقول تفاجأت اقعد الصبح القى نفسي محظور. من الطرفين؟ لا، من البنية. من حبيبته؟ اي. يقول خابرته، قلت له اقول لك هاي حاضرتنا ما تعرف يعني شنو صاير يعني. قال له والله انا مستحي منك، بس البنية خطبتها واترجاك تمسح صورها. الله اكبر. شلون؟ فهنا انت كشخص بداخلك انت تحس ان الموقف انت اللي عايشه. الله اكبر. لان يعني لا احد وصل النكران فقال يعني اتمنى فرد شيء تكتب عنه هذا. قلت له ها يا صاحبي شو مقصر وياك؟ قلت لك هذا بيتك والخلنا. ويلي. بس سردفتهم ما غزرت بيك، خافا ما اسخل من عدها كنا. الله. ها يا صاحبي شو مقصر وياك؟ قلت لك هذا بيتك والخلنا، بس سردفتهم ما غزرت بيك، اخافا ما اسخل من عدها كنا. ترى الخبزة الكلتها مو من السوق، من ايد الوالدة تنقط محنا. الله اكبر. ورد للبيه خلت صاحبي يخون، وانا حاكي لها شقد عن صحبته، واقول لها ترى اللي ينباع مرتين صعب يتحصل المايع لقصته. الله الله. يا بتحوى ترى بنادم صلف حيل، اللي يغدر صاحبه تخوف عشرته، الدنت نفسه على لقمة صاحبه يصير مثل ذاك الدنت نفسه على بته. الله الله. عساك بدمعة ام وحوف تزاد اللي يطرحونه واقلهم موش وقته. الله اكبر. عساك بدمعة ام وحوف تزاد اللي يطرحونه واقلهم موش وقته، اتكت لك ام قالت صاحبك وين. اخ الله. اتكت لك ام قالت صاحبك وين. شقلها صويح بعلي من تركته. اي يا صاحبي هيك شرد حاكيك وضوقك ليل المرورة جرعته، مو بس انت شلتك حتى الفراش القبل لما تجو حدرك فرشته. الله. ولو خليني اقول لك سالفة وروح، اخاف يقول لي واحد ما نصحته، ترى المستخدم يقل سعره بالسوق بس لافت تزايد من اخذته. سلامتكم. الله الله عليك. الله. يا حبيبي.